السلام عليكم. اليوم رجعنا لكم باه نشرح لكم اللعبة اللي طلبتوها منا، Genshin Impact. نبدو gameplay تاعنا. But when you wanted to leave and go on to the next world, your path was blocked by some unknown god? Outlanders, your journey ends here. Non, animation sabotage. Who are you? The sustainer of heavenly principles. The aggregation of mankind ends now. هنا باينة نخرجو خيرو، ماشي نخرجو خيرو شير. ايوا سقطتها. صحيح. بسرعة لا يعني كاركتر اللي خيرناه يموت. And just like that, God took away my sister. Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power. تسمى الدولة. We used to travel from world to world. We are دولة now اختها trapped here. فقدت القوة تاعها. How many years ago was it? I don't know. But I intend to find out. When I woke, I was all alone until I met you 2 months ago. Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guide. ما هذه اللي غادي توجهنا. We should head off. Let's get going. نبدو مع التيتوريالز الأساسيات. إيه، الفايت تاعها شغل زيلدا. تبعو بايمون بوبي هادي مسكينة. تيليبورت. ايه تيليبورت هاي. تيليبورت، شغل سفر سريع كيما فالهالا، ويتشر، لي جو اللي تكون ماب كبيرة بزاف يديرو فيهم، تيليبورت سفر سريع. ايه تسمى يعطونا شجر، تسمى تجمع الموارد وحدك، جمعوا لهم موارد. هنا تسمى اللي نعقلو على بلايص تاع الشجر، كل شجرة وش تمدلنا. صاي خطاتكم هادي كاع الغابة، هادي الغابة ما نخلو فيها تا شجرة، صاي شجرة ما نخليهاش انا. فيها البيض وكاع. صندوق. حل حل حل. خاصنا الذهب وخاصنا شو هذا، دجاج. Artifacts. Yeah. ايه زدنا في l'attaque مليح. Déjà مسكين راه قاع مكمل، فقد السيطرة تاعه، السيطرة والقوة والمكانة تاعه. ايه ال voice تاعه هادو. نزيدو نحوسو بالك نصيبو كاش صندوق ولا شجر صاي شجر. انا نخليهم من بعد، هذيك انا نقطعهم كاع بوارد. ايوا بايمون يا بايمون، وراكي دايتنا بايمون. مدينة جديدة هادي، ولا هادي هي المدينة الأخرى اللي غادي يبدا منها. Statue of the Seven. هنايا ايه هاي مزية كيفاه اوتوماتيك الهضرة مليح. Among the seven gods, this god controls the wind. Paimon's not sure whether the god you're looking for is the Anemo god, but كفر راه ديريكت. The Anemo god's place first, and there's the reason why. فيها ال Act 1 ما كاين شحال من سيناريو. هي باينة غادي نبدو حنا مكملين، ما راه عندنا موارد، ما عندنا والو والو والو. شوية شجر الموارد تاع سيد باريس حقوهم من قدام normal. هادي contrôle، ايه contrôle F ترجعك l'arrière. ايه هذا ميموتش. Nice mysterious city. ايه سما هذا ندوه كاش بلاصة. ايه d'accord. ايه شو نتبعوك راك رايح. ما طلق والو، انا سينجاب كلش فراشة حسب le monde غادي يكون كبير وكاع، ما غادي نحتاجو موارد، نحتاجو الموارد. بصح normalement يديرو بلي شجرة انقطعت كيما Rust ولا les jeux survival، كي تضرب شجرة الشجرة تبقى تنقطع باش تعرف بلي كي دايرة الشجرة اللي طيحتها، ماشي تبقى غير تدور. المهم لا تشاركونا في الرأي، عطونا رايكم في les commentaires. انا بانت لي هكا c'est mieux. C'est vrai غادي العالم يخوى من الشجر، بصح هكا تولي تعرف كي دايرة الشجرة اللي قطعتها. Possible ما تحاولش تعطيك لوح واحد اخر، هكا تكون au moins تعرف. ولا كانت تتجدد هذيك حاجة مليحة، زعما le monde يتجدد كل يوم ولا déjà. على حسب لي تواصلوا معايا باش نلعب وكاع، قالك فيه ال online mode online. روح روح روح، هي روح هنا، روح يا عندك، روح حلوف حلوف روح. رانا ندورو كي المهابيل يتشبطو كاع داز فالهالا. شي هادي يا ما نديروش هاي. على بالنا بلي دير restore. هادي تاع restore كيما نقولو، تروح للبلاصة تعاود دير contrôle مع F يرجعك لل point اللي من قبل. بصح الموارد كي تديهم يبقوا لك الموارد. يجيبهولك. هادي انزل انزل، شاك دير؟ انزل. ويا صندوق، جري جري. هذا يقتلوه. ترفده زي حجر. ايه iron، iron في حجر iron. هادي ما طيش هاد الشجرة. iron تسمى حديد. كيف حديد تسمى كاين crafting normalement. شنو هذا؟ شنو كيدير؟ تحسب بوكيمون. تحسب بوكيمون. ماذا راه جايب زيلدا بوكيمون؟ هادو صندوق هذا ما تضربش. ندو فيها الحرة. تبالي السفرة عندها عيان. بالي هادي كيما ضعفالها على خالينا. كي تبقى تلعب ايفور. تيزيدو شوية بانوني الشجر طيحتهم له. يا خويا يا خو، صندوق صندوق. انا كي نشوف صندوق صاي صندوق هذا ما نبغي. انا اليوم monde كبير يقلك مصاريف كي يدير واش كي يدير هادي. ما نزعقوش هنا، ما نزعقوش. صندوق صندوق هنا اللور مشاتاش. الفاكهة الفاكهة خويا الفاكهة. نعاودي ندوها الفاكهة. ايوا وصلنا عند بايمون. قالتنا statue هذا شفوتاش. mais اسمع مازال عندنا ال power. اش فعل هذا؟ شتاني هادي؟ شي هادي؟ ايه فتحنا مدينة. هي مليح سمعنا في التطور. ال map، ال map راه في التطور. ايه مليحة فيها pourcentage ويا بتشوف بلاصة انا لقيتها ولا ما لقيتهاش. نشرها بايمون. خادمينها cute وكاع فهمتكراش. People in this world can never get a hold of powers as easily as you. شغل style تاع بوكيمون تمشى هو وياه وكاع. أزمار. It's because you're from this world to begin with. If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom. Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo. So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there. There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your sister. Let's move then. The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign. المهم بايمون احنا ما غاديش نروحو juste شوية نستكشفو شوية. ما بغيتش انا نتبع ال jeu كيما يقولوا، بغينا نلعب نستكشف نعرف شا كاين شا ما كاينش. تتشارجا هنايا. These are the Anemo powers you got from the Statue of the Seven. Oh, دير الس اسمها هذه كيما بوبجي. اليوم غادي نشرح لكم ونقول لكم les jeux راهم جايبين. why does Paimon get cool fighting PUBG كي powers? ديرو contrôle تخرج لك la souris في ال GameLoop، تما هما دايرينها Alt، mais possible تقعد تبدلها، بصح كي تبدلها هما دايرين contrôle مع F ترجعك l'arrière. تسمى Paimon تتحكم في الوقت. Primogem، شغل هادي Primogem، اللي قالوا لي لعب Must proceed with caution. جرب اللعبة، قال لي استحفظ عليها. مليق تذبحهم كامل باش تدي صندوق. نعطي هذه النهار ما تعطيك والو، انا راه تحرك فيه، راه تحرك فيه. شجر صاي شجر. إيه، اونلين كيعطونا monde واحد يقول لي شجر قاع ديتهم. اللحم وكاع مليح. يعني ذبحناهم ندو فيها صندوق. بدا يطلع ال niveau شوية. au moins كي ندخلو مدينة، انا بالي كي ندخل مدينة نكون طلعت شوية في ال niveau، تولي نلقى وحدين شايف يبغوا يتنمروا عليك في المدينة ولا يكون طالع على ال niveau، نقدر نضربهم فيها الحوت وكاع. إيه، الأصفر stamina normalement هادي. نحطو فيها بيكا. أيوا نروح للشط، روح ولدي روح. تيوريا تيليبورس. مليح. لازم نتمشى بالخوف. الماب تاع مرتمتم. حاجة مليحة كي شغل كي تضرب شجرة ولا متستناهاش. يا هذا ورد تشديه متقعدش متقعدش. ما داك الورد مبقاش تديه. نكره ريقد ريقد يخبوك بسيف كي يصرالك. هذيك هو روح انت روح راقد. انا في الرياض رياس ياس راقد. سمعت camp صغير ماما. نزيدو ندو صندوق. ال camp راه قدام. هادو كاع السياسيين مساكين. إيه فيها الفاكهة هادي نعمرو لها الفاكهة تزيد لها في الدم l'HP تاعه. نيلت روح روح وانت بيك بنارك كاع. ارواح زيد زيد تتفوق تتفوق كامل. هادي رانا طايحين في ال niveau، نطلعو ال niveau هما يزيدو يصعبو، لا سيما اللعب يتبدل normalement بالاك يزيدو له عفايس. صندوق صغير فيه دجاج. كاينين بالجيش. هذا صندوق واش فيه؟ Artifacts. نو الفاقية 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 المعويد. هنا في الجزائر نقول لها باويد. قولنا نتوما في ال commentaire شا تقولوا لها. الإيجاز عندنا هو الباويد. نروحو نشوفو واش غادي يصرا. بايمون تبعوها مسكينة. بايمون هادي تدينا على غير التالي غير التالي. ويا تنين كي داير الرسم، الله يبارك الرسم. تحسب انا نلعبو في انيم جي. لا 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 كيف تفاعل ولي. انا هربت هربت وخلتني. ايوا صاي رحنا فيها. شو صرا؟ ها انتي جبتينا، انتي كون جيتي جبتينا هنايا ما يصرالناش هاك. So close. ربنا كان قريب. بصح ما تبعناش، بالك تبع لي هذيك اللي راحت. Of course not. Oh, what's that? There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there. بايمون زعما قلتي انت يا مرشدة تاعنا، كيف تردوا لنا شي هادي؟ حنا ندوها ونشوفو واش تعطي. انتهيت الجيد تاعنا في العالم وما على بالاش هادي شي. ديها ديها مديش ليها. روح سلامة راسك روح. ليش تجري؟ واعرة دي. بابا. سبا انتي تجري ولعبتها واعرة تضحكينا. أمبر. You don't look like citizens of Mondstadt. Explain yourselves. We're not looking for trouble. أنا تيجي تكوني بالي حنا نشرحولك. That's what all the troublemakers say. Doesn't sound like a local name to me. And this mascot, what's the deal with it? I mean, we've only been traveling partners for 2 months, but we've already become the very best of friends. So to sum it up, you're traveling partners, right? بايمون خدمة الأسد. There's been a large dragon sighted around Mondstadt recently. Best you get inside the city as soon as possible. It's not far from here. I'll escort you there. Oh, aren't you out here for some other reason? I am, but not to worry. I can keep you both safe while doing that too. Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet. Oh, I'm sorry. Probably not something I should say as a knight. I give you my apologies, strange yet respectable travelers. ولي غادي تحترمينا حنا مسافرين حنايا. حنا باين كاع شنو نقولوا له شي كاين. أمبر. إيه، بدلو بال ديرو فيها سهم. ويا صندوق، جري جري للصندوق جري. اي مع انها مليح، ما يبان مليح، ما يعرف. He got separated from his sister during a really, really long journey. برمطون شو معليش. Travel buddy شي helping صندوق him to find his sister. كاركتير. نزيدو له الارتيفاكت والويبن، ويبن جديد شافي. نعمرو لها مسكينة، نتهلو فيها، تهلو فيه بصح انتي تاني تهلي فينا في الفايت. نعم باه متزعفيش. Jean will be upset if she catches up. Wow, this wet. Oh, looking for your family? Huh. Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city. What exactly is it you need to finish doing first? ايوا بي مش You'll understand in a bit. تحسب ليستر تاع. يا خويا صندوق امباري دار الدورة بحال بقات صندوق فت عليهم وما شتيش. الفاكهة الفاكهة خويا الفاكهة يا خويا الفاكهة. زيد زيد غادي يحضروا بغاية مالك تما هو مشي هناك فاهمني، هو ماشي يضربنيش. يا عندك صندوق زعما صناديق ناقصين بزاف، اللود ناقص. الحديد ايرون المهم زعما اللي ما يلقاش الايرون ما يلقاش الرجل كاع يعرف بلي انا ديتو في الماب، خلي والو ليه. يا ودي راهي طايرة هذيك، انا هسه غادي تهرس. ايوا جينا عند هذا، طيح شو طيح لعبها لنا واعر، تيري من الفوق زعما تي واعر. Nothing to it. Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves. Thanks for the backup. How'd it feel? Now that you mention it, how lives at the Hilly Trails. These creatures don't seem like the type to set exactly. It's more normal for them, but because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently, when the storms hit, we usually end up with at least a few injuries. So the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area. So these are the creatures exactly. That said, clearing this camp helps make the area a little bit safer. Come with me, a responsible knight. ايه كي طول السلاح يختفي. ما تبقى تشوفي caractère مليحة مليحة تعبين les jeux. انا تبان لي هذا غادي ينشهر بزاف من هنا عامين شغل كيما Fortnite كي بدا الناس كاع قاعدة تقول jeu جياح jeu ناقص jeu منا jeu منا الناس هما كاع هاكا كنشهر. كاين اللي ما يقدش يلعبها كيما انا ما نقدرش. هي ما طاش يربدو يبقى هادو واعرين. شوف هادي كيبقى يطلع في ال niveau، كيبقى يطلع في ال niveau غادي تصعب الدعوة شوية. صحيح صروة كل الرياض. يا صندوق باين ندير سلسلة باش نشوف صناديق. هذا normal بصح تبان لي صناديق فيهم شلوت. ديرو challenge هنا نكملو يتم challenge. عطاونا صندوق لاباس بيه. نزيدو ندو هذا الصندوق. كم اللي بغيت ندير زعما سلسلة زعما ناخد صورة هنايا بلاصة شابة. سلسلة أماكن صناديق هادو الصغار بصح ال loot ناقص فيهم، تسمى بالاك ندير سلسلة على أماكن تاع صوالح أخرين importants في ال map. قولولنا نتوما صوالح importants par exemple كيما هذا هنايا اللي قديمة تاع تسمى صندوق هذا اللي عالداخل حاجة شابة. ايوا راه عندنا هنايا وحش كبير منها كبير بزاف. انا نجي عندك كيدير يا خويا ناقصين في ال niveau. fight ولا fight اي fight. هما معنا صندوق شباب. ايوا هادي باش تفكركم هادي قايدو. يا لاعب كنت في كاين بلاصة هذاك الكلب تاع الحبس قدامي تفاكي الكلب هذاك اللي على الثريسة تلقى واحد هنا يدور بالشيقور تاعه. مليحة. اسمها كي تدي في كيما كي تدي في النار يعطيه تاع النار. اللي سقط لها فوق راسه مينيرفي. قريب تموت. قريب راه قريب. نروح ناكلو شوية. كول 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 خويا كول. برا غير ناقص level تاعها وانا level تاعي 17. سيف ناقص، سيف ناقص بزاف. قريب قريب خليه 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 قاصني. عاود عاود ارجع له ارجع له. هذه بوبية مليحة. دمية دمية يعني بزاف ما يفهموش كلمة بوبية. دمية دمية أمبر. أمبر أمبر مشي تاع نار تنضر من النار ديما تموت. هنا نذبحوك، هنا بغيت انت كبير علينا. هذا المكان تعال ندو هذا. الأمة الأم ندو صغير الأم. شنو نوصلو هنا؟ نحلو لا خويا احنا نوصلوك لأمك زعما normal. ويعطينا غير صندوق وكترنا primogem، كترونا شوية صوالح. الذهب هذا نسموه مورا تسبا نطلبو عليكم. ايوا وصلنا teleport جديد. لا هذا statue of the seven. هذا واش يدير؟ اللي يعرف اخوتي هذا الفايدة تاع الشاي يقولنا في les commentaires، واللي يوصل لهاد اللحظة. شوفوا كاع من واحد وصل الفيديو. لكان الحلقة طويلة نبقى نقص حلقات، نقص الوقت في الحلقة. شوفوا هاني caractère رسمي هو. داك اليتيم مسكين راه يتمشى لأنك اختفى. لا ما غادي تعطينا حاجة عندنا الصندوق والو. مات يعني هنا كي نضربو هاد الحجرة هادي تبقى الأمطار، هما نار واللي تطفيهم. هاي تو هاد الصندوق شافيه بداو يتهلاو فينا شوية. تسما normalement كي نطلعو في ال niveau يبقاو الجوائز يطلعو. نمشيو نفتحو هذا. ايه adventure rank 12. مازال اخويا مازال. temple المعبد هذا شوفو كيف نديرو له. نعدو صناديق amber. amber يا خويا amber، amber تستكلف. احنا على دينا amber، amber بات تستكلف. فتحي فتحي. ايوا la finale وصلنا هنايا. شوفوا المدينة هذه اللي راهم يهضروا عليها، مدينة تاني كليق نستكشفوها، شوفوا شا فيها. تسمى اللي تلقاه تقد تهضر معاه. نه حنا وصلنا للمدينة، تسمى دروك بايمون سيرجي. وهادي مدينة، وهادي اللي قلت لك عليها، وهادي منا راه عندك حشمتنا ما جيتش. هنا ايه مدينة كبيرة سيدي، تما فيها صناديق صناديق. معليش زي ما حشمتيش عندي جديد الأمر. Travelers under the protection of the Knights of Favonius, welcome to Mondstadt. Finally, no more having to camp outdoors. دينا تسمى حنا نوضو نخدمو تحت وحدين. بصح انا déjà بقات القوة تاعي، تسمى قادر نسترجع القوة تاعي ما نوليش تحت حماية اي واحد، ولي انا اللي نساعدكم وانا اللي نحكم فيكم. هادي bien sûr حنا نحكمو شايفين. Before I take you guys to the Knights of Favonius, it's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp. Hey! Why doesn't Paimon get a reward? بصح normalement انا نهضر او بايمون تيادو يدخل في روحو. I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy, Mondstadt. Sticky honey roast. Sticky honey roast! Come with me. We'll head to the city's, ناري بيجامة. ground. المهم غادي نخلصو هنايا الحلقة، طولنا، نتمنى تكون عجبتكم الحلقة. نتلاقو في الحلقة القادمة ان شاء الله.